وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. بس تیسرا سوال وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أحدى من إحدى الأمم ليكونن أحدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا. بس فلن تجد نون ساکن کا کون سا قاعدہ ہو؟ اخفاء حقیقی. فا کا مخرج بیان کیجیے. وسط حلق یعنی حلق قدر یعنی حسن. جائیے.